Bon, خاوتي نعاودو نكملو لا دوزيام بارتي تاع لا فيديو. كوم هاد لي زانيماتور تاع القنوات الجزائريه كيفون دي لايف فلوف حسبوني متهور، يعني كالكان دينيرفي، وكانوا يقولوا لي لا لا واتون ديبلوماسي. اسكو على بالكم يا سون زيتر فولغير يعني الميساج ادريسي لهاد الناس في القنوات هادو كي مون ريبوندو؟ راكم على بالكم شكون؟ على بالكم عملناكم تهضروا ولا ما على بالكمش؟ على بالكم على واش من يعني انسان، يعني مانيش نهضر لكم من باب التكبر. اسكو على بالكم مع الانسان راكم يعني خاطب فيكم وشنو هي الخدمه تاعو ولا ما على بالكمش؟ انا الخدمه تاعي يعني باش نفهمكم، كيكون ان اندستريال دون لونسومبل، يعني سورتو في القطاع تاع الانرجي، ما لقاش حل لمشكل ما au niveau des méthodes de travail, ou là, au niveau de l'organisation, ou là, au niveau du procédé. Il fait appel à يعني شخص كيما انايا ولا ليكيب تاعي نلقاو له حلول. هذوك الحلول c'est-à-dire لازم يكون il faut qu'ils portent leurs fruits très très rapidement، لازم يكونوا bénéfiques à coup de billets très très lourds billets. c'est-à-dire إذا القور عطاو مهمة الجزائري كيما انايا يعني وين يحصلوا ما يلقاوش حل يعيطوا لي باش نلقى لهم حلول، دونك جو بونس كو ما رانيش انسان بيت، ما راهوش دياسبورا يهضر معاكم، عايش في المروك، يخرى مروك، ياكل مروك، عايش معنا بلا، وانسان قلت لكم يعني كيما نقول لكم الحمد لله جاب العالم كاع هذا، ما كنا طلقنا حتى قاره بحلولنا والناس بشهاداتهم. يعني الناس كيما يقول لكم في ديفيرون جروب اندستريال يشهدوا بالاسم تاعي الحمد لله. دونك انا كي تحصل كي تكون ان جروب خدمت بور دي جروب اللي البودجي تاعهم ولا شيفر دافير تاعهم كبير على المغرب العربي اونتي، عطيت لهم حلول اللي ولاو تعمموا سي فو لي زونيتي جينيراليزي سور لي سيت اللي مازالوا يخدموا بهم يومنا هذا، من بينهم في النرويج، في هولندا، في الجزائر، ايطاليا، اسبانيا، الولايات المتحده، المكسيك وبلدان اخرى. دونك هذا الانسان اللي شاف هذه لا مانيفيك الجيري يتمسخر يهضر يعني افيك سون اكسون تاع البلاد ونقصروا ونضحكوا هكذا، قال لك هذا انسان يعني بالك شغل قرا شويه وطلعت له الفهمه في الراس تاع علم الغبار ولا يفهم عليه. لا مش نهضر معاك نيبورت كي، نتايا تشوي نيبورت كي، ما رانيش نيبورت كي. دونك هذه لازم ندخلها مليح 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 في بالك، ويجي نهار وين تعرفوني انا شكون ونقول لكم انا شكون. دونك لي ديسيزيون، القرار اللي ديته انا في القناه تاعي باش نهضر على هاد لي دو سوجي تاع الغاز ونتاع الخدامين، سي سويت اون اناليز اكستريمومون بروفوند. في الدومين انرجيتيك مثلا عندي عندي لاكسي انا شخصيا لا دوموند تاع شكوبيستان ولا دوموند دي لوفر الجايه، على بالي اشياء اللي ما تقدروش تعرفوها انتم. هذه على الانترناسيونال، سادير ميم خدام في سوناطراك الداخل ما يكونش يخدم في لا ديفيزيون انترناسيونال ولا دون اون فيليير اللي كي ترافاي الانترناسيونال في الماركتينغ ما يقدرش يعرف هاد لي دوني هادو. انا على بالي شكوبيستان منين راح يشري الغاز دون لو فيتور، الجزائر اللي من حتبيع اسكو سي اون بور بارلي او با. كي هضرت لكم انا قلت لكم لو كونترا غازيي فور بوسيبل يتجدد باسكو كاين لوبي، راكم شفتوا اليوم لا بروف بلي 20 شكوبيستاني ان اجون دو ليتا سيفيل الجيريان في سيدي بلعباس قدر يعطي لهم الجنسيه. 20 انتشروا في الارض، واحد فيهم تجرأ تلمون تجرأ باش تجرأ ماشي بالورقه تاع الناسيوناليتي، تجرأ سيك دار كارت شيفا، دار باسبور، دار كارت ديدونتيتي، عنده ريزيدونس، عنده كاع الكوارط والامتيازات الجزائريه كمواطن جزائري. بالك داروا له ميم باسبور ودار فيزا وراح للترك راح اسبانيا راح جو سي با ومش عارف واش دار. بالك راح دار دي ميسيون بور المخزن في الخارج بجواز جزائري، بالك راح دار ديكا في تونس بجواز جزائري، والله اعلم on sait pas. Donc extrêmement grave, c'est-à-dire لو كان
واحد ما يكونش عنده ضمير ما يكونش عنده un minimum d'intelligence pour pouvoir analyser la gravité de la chose ما نقدرش نهضر معاه يبدل الفيديو يروح يشوف حاجه يشوف روتيني. C'est extrêmement grave, d'une gravité vous pouvez même pas vous imaginer. C'est كارثه. على بالكم وشنو الجنسيه وشنو الجنسيه الجزائريه اللي استشهدوا عليها الناس. ستادير هذا الانسان عطى لهم هذا الاوفيسير ديتا سيفيل والازلام اللي يخدموا معاه نورمالمون فوزيي في لابلاص بيبليك، فوزيي في لابلاص بيبليك تيري عليه، تيري عليه وتشردوا له العائله تاعو. سي اكستريمومون غراف، سي اكستريمومون غراف. ستادير الناس من جنس واحد اخر تعطي لهم الامتيازات تاع كاع الجزائريين وتعطي لهم لا ناسيوناليتي الجيريان. ستادير يقدروا يديروا لك الزبايل اللي هذوك الزبايل نقد الجنس ينسبهم للجزائر، يقول لك سي لي زالجيريان اللي داروا الديكا. سي تري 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 غراف. سيتادير لو كان صدقوني لو كان ما رشحش روحه ولا كوميسيون كونترول الكتورال ومصالح الامن يعني ما داروش اون انكيت بوسي ما يفيقولوش، ما يفيقولوش. هو بون رشح روحه يعني الجرأة، ستادير الجرأة مخزنية يعني جاه لو فو فير من عند المخزن. سينو من الروكي على بالكم يدفن روحه، il est discret, c'est un mort vivant، يخدم ويبعث الدراهم ويسكت. ابار با كلكوزان اللي تعلموا معنا احنا الجزائريين الجرأة لوداس هذه، ولاو يديروا قنوات ولات الروتيني الجزائري في الجزائر. مراكش جاو عندنا يديروا الروتيني، كاين واحد 20 شان ولا 25 شان تاع مراكش والجزائر يديروا لي فيديو. راك عايش في الجزائر، que tu sois régulier pas régulier sois discret، sois discret، fais-toi petit. هذه من باب الانتيليجونس. ستادير تالمون لقاوها سايبه ولقاو الحاله محلوله و tu fais ce que tu veux. نولي ندير لي فيديو نورمال عادي، قال كوكو جو سوي لا انا حراق راني هنا عادي. هيا ما عجبكمش الحال دخلوا في الحيط. دونك سي اكستريمومون غراف. رانا نهضروا على اون غرافيتي اكستريم، لازم تفهموا الميساج تاعي. دونك اللي قالوا لي تو ريبيت وتهضر منا نو نو تنكيت با، كانوا في هذوك القنوات يقولوا لي وي تنكيت با نو سيرفيس سيكور. تعرف انا حبيبي صديقي الروح بالروح، روح بالروح. ستادير ماشي كيما يقول لكم ماشي غير هكذا ولا عارف ولا حبيبي الروح بالروح كولونيل في لي جي اف الجيريان. صديقي الروح بالروح يكمل لا كارير تاعو بالك encore plus haut, beaucoup plus haut parce qu'il a beaucoup de potentiel. وإنسان يعني au top niveau الله يبارك. قصرنا ومرارا وتكرارا واليومين هذا على السوجي هذا على بالو. بون il peut pas tout me dire forcément بصح كاين حوايج il m'a fait des confidences. يعرف تري بيان هذا السوجي. هو اوسي قرر وشهد بشهادته قال لي كارثه، قال لي كارثه، قال لي تحس، قال لي يا فلان، قال لي تعرف الصحراء تاعنا تالمون كبيره وقال لي تالمون تخلع في الليل. قال لي سي امبوسيبل دو سورفيي توت نو فرونتيير. قال لي لازم الشعب يعاوننا، قال لي عندنا دي لوكو يعاونونا. من الجهه الغربيه الصحراوه اللي عايشين في الجزائر والصحراوه اللي في جهه المغرب يخدموا مع الجي جي اف. قال لي يعاونونا، هما دايرين الحس المدني. قال لي يشوفوا تحركات بيزار كيما من جهه اخرى. عندنا لي بريغات تاع لي مياري ولاد البلاد يعني لي زوتوكتون تاع المنطقه اللي يعرفوا التيران. دوك ولاد تلمسان واذا تلقوها سايبه ولاو يقهويوهم ويبيتوهم ويدبروا لهم الركبه خلاص ما تقدرش دير جندي نتايا ولا عسكري تولي 100 متر. سي با بوسيبل. الحدود تاعنا راهي فيها 7000 كيلومتر اخوتي ولا مانيش عارف شحال. tu peux pas. بلوس مشاكل داخليه بلوس. دونك لازم نفطنوا، لازم توعيوا بعضكم بعض وتهضروا بعضكم بعض. ونورمالمون هاد القنوات هادو الجزائريه راهم يديروا لي ديسكور فلوف ولا راهم يديروا دي لايف فلوف، يتداركوا نفسهم ويدققوا. انا قلت لهم ا مومون دوني اون كونفيرج توس انصومبل فيغ سيت اوبجيكتيف، سادير باش الميساج تاعنا يوصل. باسكو لي زوتوريتي تاعنا يسمعوا لي ريزو سوسيو، يشوفوا دان كو اون سيري هكذا 20-30 فيديو تاع دي يوتيوبر الجيريان. لو كان نسقوا كاع لو نومبر تاعنا نلحقوا بالك 1 مليون دو بارتيسيبون في القنوات تاعنا، قال الشعب الجزائري يندد وراهم كونسونطر على هذا السوجي تاع الخدمه. ماهوش حابين الخدامين غير شرعيين شكوبيستانيين في الجزائر اللي رجعونا كي نو فونزون في اريفي لا سيتواسيون هادي تاع شكوبيستانيين بالعماله وبالدراهم يشري الجنسيه تاعك. سي غراف.
دوك نسمعكم لا دوزيام بارتي تاع الفيديو تاع الانسان هذايا، نلقاها برك جيسبر. هادي سمعوها، هادي جو سي با سي اتوندي. يعني جا للجزائر، انا كنت في المغرب ديك اللحظه. هاد الشيء خوتي في 2010 2010 مريح هنايا قدام تما. المهم انسان ديباني مع الوقت غادي مع الوقت هو هذاك. كنت صنايعي اخوتي خدام في المجلات البواقع الواجهه. قال تبعوا خاوتي كيفاش دخل لالجيري اون 2010 في وقت بوتفليقه. صباح هذاك هو في لازاري مدينة وجدة. دخل واحد الصديق، انا مريح بك هو دخل واحد الصديق حتى هو كان في الجزائر، كان يلاه خرج من الجزائر وجا لوجدة يسكن في وجدة. وانا نشوفو سلمت عليه كي راك لاباس بخير منا، جلس حدايا وكنا كنهضرو كي داير الدعوة تما بخير، كنت غدا مزيان. قال لي الحمد لله كدعوة راه بخير منا. المهم هو توحش للعائلة ديالو والديه جا يشوفهم. قلت له خير حنا شوية نداوي، انا كاين شي واحد كتعرفو دير فيا خير بعثني لعندنا نخدم. قال لي واحد السيد راه خاص المعلمين دارك عول ماشي مشكل، النيميرو ديالو عيط له هو يقول لك شكون. عطاني النيميرو خوتي تاع السيد هذا نخدم معاه. اتصلت انا درت شريت واحد الكارطة كتسموها كارت كيش تاع برا تاع اتصالات المغرب، 50 درهم تعبئة. ركبتها درت النيميرو 2000 نيجاتيف تاع الجزائر. عيطت المهم النيميرو السيد السلام عليكم كي داير اخويا بخير لاباس الحمد لله. قلت له خويا نعملي عطاني النيميرو الصديق عطاني النيميرو قال لي راه خصك معلمين تاع قريبي راني بوجدة منا. قال لي راه خصني معلمين. قال لي الا تقدر تجي نتا واحد يعني جوج صنايعيين نجيو تخدمو مرحبا بكم. قلت له خويا قول لي غير الثمن شحال. هذاك الوقت اخوتي قال لي 20 000 المتر، يعني 20,000 جزائري للمتر كاري، سي بغات الوجيه قريبي. اي قال لي قلت له ايوا كي نديرها ما عنديش درهم باش ندخلو بالنا. قال لي المهم شوف ستيرو ورقه كتب النيميرو عيط السيد هو يجي يدير كلشي على حسابي. هذيك الشي درت قطعت عليه مشيت جبت غير ستيرو ورقه منا ماركيت النيميرو تاع السيد. عيطتلو ماركا عطاني النيميرو ماركيتو ديال الحراق. عيطت الحراق منا هادي قلت له عطاني النيميرو تاعك فلان منا هادي. قال لي صاير على بالي. قال لي المهم وجدوا راسكم مع الربعة. يعني هذيك الليله خوتي دخلنا يعني مع الربعة ديال الصباح. حنا مشينا تسكينا بحالنا ديك مريك ديال الساعة تاع التليفون. انا دبرت على واحد يدخل معايا الربعة. المهم صونا لنا السيد وراكم منا قلنا هنا في لازاري. جا عندنا خوتي حتى لازاري اللوطو تاعه رفدنا دانا للحداده منا دخلونا. المهم دخلنا عادي. ديك الوقت اخوتي كانت الدعوة يعني مزيانة ماشي كيما دروك الدعوة مزيرة. دخلنا عادي اخوتي في امان الله وحدي مكاين لا طريق لا يعني من دار لدار من لوطو لوطو. دخلنا المغنية سنا مشينا لوطو السيد لاخر دانا تا الوارن. وارن اخوتي داك واحد البلاصة سميتها بيان دي جور بحال هكا. المهم واحد الرومبا تاع بيان دي جور فيها فيلات ومنا. دانا تا عند السيد السلام عليكم منا هادي على سلامتكم منا غادي استقبلونا. المهم استقبلونا الدراري تما كاين مغاربة خدامين على البلاطري تاع الفايونس منا هاد الفيلا. راكم تشوفوا Media School Sport, l'école des métiers du management. راهم هلكونا بالبوبليسيتي روتيني وخلاص. بدنا كنا غدوة الصباح تبكر باش نروحو لتيات الخدمة عندنا في تيات. الصباح بكرنا منا طلعنا لتيات هما تكلفو كاع بالمصاريف. وصلنا لتيات وصلنا للسكنة ديك الفيلا في تيات. هاد البلاصة اخوتي في تيات سميتها الدار البيضاء. تحياتي لناس تيات ولا المنطقة ديال الناس الله يعمرها سلام. طلبنا ديك سكننا على ربي السابونتاج السلعة كلشي واجد بدينا نخدمو. بون يعني راكم تشوفوا اون 2010 هو يحكي لكم بعظمه لسانه. هذا الميساج مديور للمسك كوبيستاني اللي يحبوا يسمعوا اللي قال لك باللي ما كاش المراه كيخدموا عندكم وتكذبوا الناس. تادير ميم او جور دوجوردي حكى لكم اون 2010 قال لكم كانت مليحه لا فاسيليتي دخل اون فواتور سيل فو بلي للجزائر. دخل فييكولي ستادير افيك اون كومبليسيتي سورمون في العداده. دخل فييكولي عادي طونوبيل قال لك حتى وصلنا للغرب.
وحكى في لا ديرنيير فيديو اللي وريتها لكم تاع لو 5 قال لكم عادي باللي مازال جماعه تدخل على الحدود عادي في بلاد مازالهم يدخلوا ستادير باسكو الكورونا لو كان الكورونا تحبس والحدود ولي فول غوبخين يعاودوا يجيو بالطيران نورمال ستادير تعاود تولي لو شيفر تاع 700,000 عادي في بلاد. راكم شفتوا الظاهره اللي صارت في سبته هجموا على سبته الخدمه ما كاش وراهو يقولها بعظمه لسانه بلي المغرب راهينا احسن حاله في البروميير فيديو من الخدمه ما كاش ويا دوك الناس راهم يجيو مازالهم يدخلوا الجزائر اليومين هذا. دوك هذا لو ميساج ادريسي لي يوتيوبر الجيريان صحاب لي شين فلوف اللي فقدوا مصداقيه باسكو راهم يهضروا يفون لا بوليتيك بوليتيكار اي بوليتيزي بور ريان رانا مباتينيو في الفيد راهم تلمون مباتينيو في الفيد حتى ولاو 20 مروكي يدوا الجنسيه الجزائريه وانتشروا في الارض بالك دخلوا لاوروبا بجنسيه جزائريه. قالها بعض مد لسانه قال لك خويا في لا بروميير فيديو تبعتو ياك ماشي انا اللي نهضر قال لكم خويا كان في الجزائر ومن الجزائر راح لاسبانيا. كيفاش راح لاسبانيا هدايا افيك ان باسبور ماروكان ركب من الجزائر هذه واش عندنا ليسباس شنغن في شمال افريقيا وما على باليش تركب منين تحب جي با كومبري كيفاش دخل كيف سي فور بوسيبل دار باسبور الجايه ودار فيزا وراح فور بوسيبل ابخي لافير هذه دوك هذه كل شيء ممكن وكل شيء ممكن. كنت نحكي انا الناس وقلت لكم باللي في سوناطراك عندنا اللوبي شكوبيستاني داخل سوناطراك الناس قالوا لا انا نعرفها سوناطراك من الداخل سوناطراك حومتي سوناطراك حومتي يعني سوناطراك لا ديريكسيون القديمه حومتي. الرقم تاع الكوادر ماشي لي كادر هذوك اللي كانوا يخدموا في الصحاري كيما واحد تجر في القناه قال لي وين شكون تو كوني با لي كادر تاع لي شيف دو ديبارتمون تاع الشاف ديالهم ونعرفهم كاين يتوفاو فيهم. كنت نعرف انا اليبوك دو كادر في سوناطراك تري تري او بلاسي واحد في الامن لا سيكوريتي تاع سوناطراك وواحد اخر يخدم في لوبيراسيون وصل مراكا. كنت نعرف واحد اخر من بعيد ما نقولكمش كان يخدم في المهم بون برايف سو سون دون لي ديتاي مرتو مروكيه في سوناطراك لداخل وصل مغربيه. كنت ندخل عندهم لديورهم جو مابيل جيتي جون يعني كيما يقول لكم مراكا في ديورهم مراكا تو سامبلومون يسون كاشي با. وكنت نسمع لي بارون تاعو يحكي ولا يقصروا ويقول لك وي فلان لي زوريجين تاعو يعني جا من المروك ولا مروكي كاع و يعني في الصميم والداخل وفي راسو في كلشي ويخدم في زون هذاك كادر سوبيريور c'est-à-dire في لا ديريكسيون جينيرال في لي ديبارتمون في لا ديسيزيون بالكوستيم والكرافاطه. دوك الناس اللي كانوا يقولوا لي سوناطراك نعرفها خير منك وخير من جد الراسه تاعك تري بيان tu peux même pas t'imaginer. دونك الانسان لو يهضر معكم واش يهضر معكم من فراغ واش يهضر معكم باسكو فارغ شغل ما لقيت واش ندير راني ندير لكم لي فيديو. سي ان ميساج سولاريم كو جادريس. اللوبي في الجزائر تاع شكوبيستانيين اكزيست سي با اون ليجوند ما جبتوش من راسي. لا بروف هذا الخبر اللي طاح البارح والبارح بروف تو سكو جو دي كاع واش كنت نقول لكم حقيقه. دونك ايماجيني فو ان اجون دو ايتا سيفيل بالك واحد في قسنطينه واحد في الجي واحد براهم بالك مئات بداو تحصلوا من وقت بوتفليقه 2006 نهار اللي ولات لوتوريزاسيون دو فواياجي تاع 3 موا هادي من 2006 هذا حكيت لكم دخل 2010 بالك دخلوا كان يدخلوا مع الاولين دخلوا من 2006 راهم في الجزائر وتزوجوا وداروا درحوا كوارط وتغلغلوا وما ترشحوش الانتخابات دونك يسو سون انفيلتري وديلوي دون لا سوسيتي الجيريان. ما تفهموش نتايا كاع وتعلموا من اللهجه تاعنا. كاين واحد يدير لي فيديو تما يهضر باللهجه الجزائريه يعني لا ميتريز وتالمون الى سيوني لاجيري وفيزيتي الجزائر ولا يعرف يعني كيفاش يهضروا نهارنا لي زالجيروا القبايل كاع. سي انكرويابل كوميم سي انكرويابل. دونك لازم الحس المدني لازم الشعب الجزائري يتوعى ويفهم بلي هذا مشكل كبير وكبير بالبزاف. جو فو دوموند با لو بارطاج انا ما رانيش المازدا بصح هذا لو ميساج كو جادريس جو دوموند à ce qu'il soit généralisé et partagé. ماذا بيكم مانيش داير لكم بوبليسيتي انا ماشي روتيني انا تخلص باش تشوف سينما تاع الحيط
هناك تعاد وراك تشوف، حبيت تشوف tu acceptes l'idée. اللهم بارك ما acceptيش ما تشوفش، شوف حاجة واحدة أخرى. Mais j'espère que le message تاعي وصل وفهمتوا la gravité de la chose. يعني dans le sens لو كان تقلبوا لو ميروار الوضعية اللي راني فيها أنا شخصيا نقدر لو كان بالك إنسان واحد آخر جزائري واحد آخر والله العظيم يا خوتي سو بخون ميم با لا تيت. عايش في سويسرا الحمد لله يا ربي، عايش خير من السويسريين، خير من السويسريين حقيقة، ماشي يعني تمسخير، يعني كيما يقول لك المدخول تاعي الشهري فايت لا موين سويس بالبزاف كاع، الحمد لله يا رب، برزقي بصوالحي ولادي يقراو في احسن المدارس الخاصة يعني الحمد لله الحمد لله. كسبت احسن السيارات وفواياجيت في احسن الاماكن والطيبه من الارزاق، وبدا بصح جزائري في الدم في الصميم، صدق ميم تديني مانيش عارفه جزائري في الصميم، صدق جيساي دو بارطاجي افيك فو. سمعتوا الميساج هذا، ما سمعتوش الله يسهل عليكم، بصح نورمالمون يعني جزائري واحد اخر في الوضعيه الاقتصاديه تاعي انا شخصيا والله العظيم ما يديرش كاع، ما يهضرش، يقول كاسكو جوني افوت انا عايش في الخارج، ولادي عايشين في الخارج يتمتعوا بثلاث جنسيات، ولادي يتمتعوا بثلاث جنسيات، ثلاث جنسيات تاع الدول الكبرى بلوس الجنسيه الجزائريه 4 جنسيات. هيا امن ولا ما تامنش؟ صح تغيظني بلادي كي نسمع هذا الشيء، العائله تاعي مازالها في البلاد اون جينيرال، احبابي مازالوا في البلاد، مسقط الراس تغيظني بلادي انا كي نسمع دي سيتواسيون هكذا، كي نسمع الناس داخله وخارجه كيما يحبوا، وكي نسمع باللي 20 شكوبيستاني تحصلوا على الجنسيه الجزائريه بالدراهم، قلبك يوجعك. دونك جيسبر كو فو بارطاجي يعني mon opinion و j'espère que le message هذا sera relayé. Je vous dis à très bientôt. Wassalamu alaikum.